يكون تعديل حكومي طبيعي، يعني كل الحكومات في العالم يجي بعد ظرف زمني وين تتطلب تعديل. لازم الشيء اللي التزمنا به يتطبق. يعني ما عندناش الحق نديروا عرض عسكري، ما عندناش الحق نبينوا اللحمة اللي موجودة بين الجيش والشعب، لأنه جيش أمة.